ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الحضور الكريم، نحمد الله تبارك وتعالى على توالي نعمه، ونسأله سبحانه وتعالى أن يزيدنا من فضله، ويجعلنا جميعا من الشاكرين الذاكرين لآلائه وأنعمه. وقفنا في هذه السلسلة المباركة بإذن الله عز وجل، سلسلة مقاصد التوحيد، لقول المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. أنا المصنف رحمه الله تعالى بغى يرجع على هذه المسألة الأصل ديالها، ولما كيرجعك الأصل كيبين لك كيفاش وقع الانحراف، وكيفاش خرجوا الناس على هذا الأصل اللي كانوا عليه. فالأصل اللي كانوا عليه الناس بعدما نزل آدم عليه الصلاة والسلام الجنة، وسكن هو والزوج دياله الأرض، كانت عنده بعد ذلك ذرية أبناء وغير ذلك، لا شك أنه ربى هذه الأبناء هذه، رباهم وعلم لهم التوحيد، وعلم لهم ما يحتاجونه. فبقاو الذرية دياله بقات على العهد دياله، مذكور في قول الله تبارك وتعالى: كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. كان الناس أمة واحدة، كانوا على دين واحد. كان هنا تقول العلم واحد المحذوف تقديره فاختلفوا في العبادة. لما وقع الخلاف في العبادة أرسل الله تبارك وتعالى الرسل، ومع العلم مرة كانت قبل الخلاف في العبادة كانت هناك معاصي مذكورة مثلا في كتاب الله تبارك وتعالى: فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله. قتل هذه جريمة ديال القتل، كبيرة من كبائر الذنوب، وكانت معاصي. لكن الله تبارك وتعالى لم يرسل رسولا من الرسل حتى وقع الخلاف في الاعتقاد، والخلاف في العبادة والتصرفات العبادة لغير الله تبارك وتعالى. عاد أرسل الله تبارك وتعالى أول الرسل اللي هو نوح عليه الصلاة والسلام. نتيبين هذا المعنى هو قول ابن عباس رضي الله عنهما، معروف بترجمان القرآن، قال رضي الله عنه: كان بين آدم ونوح 10 قرون. بين آدم عليه الصلاة والسلام ونوح 10 قرون. هذه 10 ديال القرون الناس فيها على التوحيد، ما تتعبد إلا الله تبارك وتعالى في الأرض، مازال ما كاينش الشرك. فهذه يوقع بعد ذلك واحد التغيير، وهذا التغيير هو اللي بغى يذكره المصنف رحمه الله تعالى في هذا الباب، كيفاش وقع هذا التغيير في الأرض، وكيفاش هاد الناس كانوا على التوحيد وانقلبوا إلى الشرك. شنو هو السبب اللي جعلهم ينقلبوا للشرك؟ السبب قال هو الغلو في الصالحين. لهذا هو أصل الشرك العالم، صورة الغلو في الصالحين. وهنا كروب عن قول ديال العلامة المعلم رحمه الله تعالى، قال: من أوسع أودية الباطل الغلو في الأفاضل. هذه هي الأوسع الأودية ديال الباطل، وما يدخل الباطل سواء كان شرك ولا بدعة تلقى في الغالب الغلو في من أسسها ولا في من دخلها على الناس، فكيرفعوه فوق الدرجة دياله. ودين الإسلام دين وسط، ولما كان ناديو مثلا بالوسطية والاعتدال، هذا هو المعنى ديالها الصحيح. بعد توظف في هذا الباب هذا مسألة توحيد الله تبارك وتعالى في التعامل مع الصالحين، سواء كانوا من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام نزلهم بالمنزلة اللي بوؤهم الله تبارك وتعالى، لكن ما نغليوش فيهم فوق الحد ونزيدوا
في الغلو ونخرجوا على الحد المشروع. وكتلقى هذا الغلو هذا مثلا كيصوغوه بعض الناس في أنبياء الله عز وجل، وباش كيبغيو يبداو مثلا باش يدخلوا الغلو في الصالحين تيبدا لك أولا من جهة الأنبياء. لما تيتقاعس بعض الناس ولا تيتكاسلوا على إنكار هذا المنكر ولو كانوا في الأنبياء، كأنهم يعطيوا لهذا الناس واحد المتسع باش كيعاودوا يزيدوا ينتقلوا للصالحين. وإبطال هذه الشبهة في حق الأنبياء كل من دونهم تسقط بالتابع. لما تقول له مثلا في النبي صلى الله عليه وسلم تتبين له أنه عبد لا يعبد، وأن العبادة حق لله تبارك وتعالى، وأنه هو أفضل الخلق وأشرف الخلق وأعظم الناس منزلة عند الله تبارك وتعالى، وأنه كيفاش ما توفاه الله تبارك وتعالى كيف تعاملوا الصحابة رضي الله عنهم مع القبر ديالهم، مع العلم أنه كان مشاهد وكان اللي يبغى يدخل يزوروا كيفاش كانوا كيتعاملوا. فتتبطل هذه الشبهة هذه، تقول لهم هذا التعلق أنه ما داروش الصحابة رضي الله عنهم، وتقول أن هذا أمر إجماع ما اختلفوش فيه الصحابة، كان إجماع في عهد الصحابة وكذلك إجماع ثاني في عهد التابعين أن النبي صلى الله عليه وسلم ما كانش يتدعى بعد الموت ديالو. هنا بحال كتأسسوا واحد الأساس متين على أن هذا الشيء اللي عندنا مثلا في الأضرحة والمزارات والقبور وغير ذلك راه باطل، وتيردوا اتفاق الصحابة رضي الله عنهم اتفاق التابعين. فأسس بعد هذه المسألة هذه مع الناس بإذن الله عز وجل يسقط كل ما جاء بعدها تبعا. والحمد لله الأحاديث والآيات قبل ذلك من كتاب الله تبارك وتعالى كلها كتسعفك في الطرح ديالكم، معك بفضل من الله تبارك وتعالى السلف الصالح رحمهم الله تعالى، معك الأئمة الأربعة، ومعاك من الصالحين العلماء ولا غير ذلك اللي اتفقت وطبقت الكلمة ديالهم على إنكار هذا المنكر هذا. فالحمد لله عندك الحجة القوية وعندك الحجة الدامغة باش ترد الباطل. لكن للأسف الشديد كتلقى احنا فينا واحد ما يسمى بالضعف، كما قال بعضهم نشكو إلى الله عجز الثقة وجلد الفاجر. ذاك الفاجر كتلقى عنده واحد الجلد في نشر الشرك ونشر الباطل ونشر البدعة، نسأل الله العافية، النشيط ما تيوقفش ولا تيكل ولا تيمن. وذاك اللي كيتلقاه ما عنده الحق ولا هذا كتلقاه يدخل عليه الشيطان وتيلبس عليه في هذه الأبواب، وكتلقاه أنه ما تتحركش في هذه الأبواب هذه، مع العلم على أنه عنده من الحجج والأدلة من كتاب الله تبارك وتعالى ما يرد به كل باطل. قال الله تبارك وتعالى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. وقال الله تبارك وتعالى ولا يأتونك بمثل لا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. راه ما كاينش يجي شي مبطل شي واحد من دعاة الشرك ولا من دعاة البدعة يجيب شي باطل إلا وراه موجود في كتاب الله وفي السنة ديال النبي صلى الله عليه وسلم ما تيرد ذاك الباطل ديالو. لكن كتلقى هذاك اللي هو حامل ذاك السلاح فاروق، ذاك السلاح راه ماضي وحاد، ولكن كتلقى هذاك اللي فيه ضعف وما يقدرش يحمله. إذ لو حملوا على الحقيقة ديالو لا رد به كثير من الدعوات ديال الباطل. إذا هنا هذا الانحراف اللي ذكر المصنف رحمه الله تعالى هنا قال وقول الله تبارك وتعالى يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. علاش صدرها بهذه الآية يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم؟ لأنهم كانوا قبل منا، ولما كانوا قبل منا وقع عندهم الغلو في هذا الجانب. فلما وقع عندهم الغلو، فاش وقع عندهم الغلو؟ وقع عندهم الغلو من جهة الأنبياء. فلما كانوا كيشوفوا مثلا المشركين الوثنيين اللي كانوا في جزيرة العرب كيشوفوا مثلا خلطوا أهل الكتاب من اليهود والنصارى وكانوا قرب منهم، وتيشوفوا فيهم ذاك الغلو في حق الأنبياء. هما تيقول لهم إلا أنتم تتغلون في الأنبياء وتترفعون فوق المنزلة وتدعوا فيهم هذه الأشياء، احنا قالوا المشركين احنا قالوا احنا عاوتاني عندنا الملائكة وسموهم بنات الله تبارك وتعالى. وكانوا كيقولوا هما اللي تيخاطبونا في الأصنام وهما اللي تيعطيونا وهما اللي تيديروا لنا كذا وكذا. نذكر في قول الله تبارك وتعالى ومن نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن. كانت هذه في الحقيقة ديالها عبادة ديال الجن. فلما كان هذا الغلو في أهل الكتاب، هذا الغلو في أهل الكتاب، وأهل الكتاب إذا تذكروا هذا كيتذكروا أولا اليهود وكيتذكروا النصارى، وهذا أهل الكتاب وقع لهم الغلو. فاش وقع لهم؟ النصارى اليهود اش قالت؟ وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. فنسبوا هذا الأشخاص اللي هم خلق من خلق الله تبارك وتعالى نسبوهم لله تبارك وتعالى، وادعوا فيهم أنهم يستحقون العبادة وكانوا تيصرفوا لهم لعبادة من دون الله عز وجل، تعبدوا هؤلاء. يدل على ذلك حديث أبي هريرة وحديث أبي سعيد في
الصحيح أن الله تبارك وتعالى يأتي اليهود يوم القيامة فيقولوا ماذا كنتم تعبدون؟ ايش كنتم كتعبدون؟ ايش يقولوا؟ كنا نعبد عزير بن الله. فيقول الله تبارك وتعالى كذبتم ما اتخذ الله من صاحبة ولا ولدا. ثم يأتي النصارى فيقولوا ماذا كنتم تعبدون؟ قالوا كنا نعبد المسيح ابن الله. فيقول الله تبارك وتعالى كذبتم ما اتخذ الله من صاحبة ولا ولد. إذن هذول اللي كانت عندهم الشبهة ديال هذوك اللي دخلت عليهم باش أنهم جهة هذا أهل الكتاب نحارفوا حتى عن التوحيد ونحارفوا إلى الشرك بالله عز وجل. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم في حديث معاذ قال إنك تأتي قوما أهل كتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه إلى أن يوحدوا الله وليوا شهادة لا إله إلا الله. علاش أنه كانوا كيقولوها وكانوا كيزعموا أنهم على التوحيد، لكن ذاك التوحيد ديالهم اللي عندهم مخلوط بالشرك. الله تبارك وتعالى يقول ألا لله الدين الخالص، مش اللي فيها خلط. فاعبد الله مخلصا له الدين قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له ديني وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. عندهم كان واحد النوع من القدر من الإيمان، لكن هذاك القدر من الإيمان فيه خلط فيه الشرك. نبه على أهل الكتاب قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم إياكم والغلو. فالغلو هو اللي يحملهم على عبادة غير الله تبارك وتعالى. ثم قال وفي الصحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما في قول الله تعالى وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواع ولا يغوث ويعوق ونسرا. ايش قال ابن عباس؟ هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن ينصبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا وسموها بأسمائهم ففعلوا فلم تعبد حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم عبدت. وهنا واحد وقفة يسيرة مع هذا الأثر اللي هو في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنه في قول الله تبارك وتعالى وقالوا لا تذرن آلهتكم. شكون اللي قال هذه؟ قالوها المشركين بعدما كانت لهم الدعوة من نوح عليه الصلاة والسلام. إذن الرجوع لذلك الأصل أنهم كانوا 1000 سنة والناس على توحيد الله تبارك وتعالى على التوحيد لله عز وجل. جاءت هذه الدعاية ديال الشرك والدعاية ديال العبادة غير الله تبارك وتعالى وانقلبوا على أعقابهم إلا قلة قليلة. انقلبوا من الشرك بالله عز وجل. هذا الشرك اللي يدخل عليهم في هذه الصورة ديال الغلو في الصالحين، أنهم كانوا عندهم واحد الناس صالحين وهذا الناس الصالحين كانوا يتقربوا لله تبارك وتعالى بعبادات. فلما كانوا يتقربوا لله تبارك وتعالى بعبادات الله تبارك وتعالى ابتلى العباد بالموت ديالهم في واحد المدة وجيزة. يعني الموت ديالهم في واحد المدة متقاربة. ولا شك أن أهل الخير دائما تحزنوا لفقدان أهل الصلاح، الناس يتأثروا لفقدان الصالحين وفقدان أهل الصلاح. هنا لما ماتوا هذا الصالحين وكانت هذه المدة وجيزة شوفوا السهم ديال إبليس كي عارف الوقت فوقاش يرمي الشبهة للناس. شوفوا شحال هو صابر على الباطل دياله، ما قنعوش ديك المعاصي والقتل ولا هذاك الشيء تعرف بأنها لا تسوي شيء لأنها كلها تحت مشيئة الله عز وجل. كان كاع موحد رغم هذيك المعاصي ما تيخليش في جهنم، عنده الغرض يرحمك الله، عنده الغرض بهذه ديال الشرك اللي يوقع فيها العبد لأنه تما ما ينفعه لا عبادة ولا تقرب لله عز وجل حتى شي حاجة خصو هذه يوقع فيها يجروا المسألة الشرك. شحال على هذه المسألة هو صابر 1000 سنة، هو صابر على الباطل دياله. وهنا جات الفرصة، لما جات هذه الفرصة هذه عارف بأن هاد الناس هادو فيهم واحد بقايا من العلم، وهذه البقية من العلم ما تسمحلوش باش يقول لهم لا اعبدوا هذا من دون الله عز وجل، لأنه ربما غادي يقوموا هذوك الناس اللي عندهم شيء من العلم يقولوا لا هذا ما ينبغي، العبادة تكون لله تبارك وتعالى. جاء حتى هاد الناس هادو عرف بأن عندهم يعني شيء من التراخي في هذا الأمر اللي هو قد ما وصلش في أول أمر للشرك، مسألة جاهم في القالب ديال المحبة ديال الصالحين. وقال لهم هاد الناس هادو راه صالحين
أوحى إليهم أن ينصبوا إلى مجالسهم التي كان يجلسون فيها أنصابا وسموا بأسمائهم. هذا كان يجلس في هذا المجلس هذاك مثلا اللات كان يلت السويق للحجاج يصوع العصير وتعطيه للناس وتكرم الناس. أجيو المجلس ديالو ديروا له واحد التمثال بحاله تيشبه له. علاش إلا دزتوا حداه تفكروا ديك العبادة اللي كان ديروا حتى انتم بحاله عبدوا الله كما كان يعبدوه. هاد الناس هادو الجهل ديالهم استعجبوا لهذا الأمر هذا. وشوف المصيبة ديال التصوير والتماثيل للأسف الشديد اللي ولا فيها تساهل عند كثير من الناس في هذه الأزمان. صوروا لوح صوروا رمي في الفيسبوك وفي اليوتيوب وإلى غير ذلك. فلما صوروا لهم هذه الصور وضربوا لهم هذه التماثيل هذه بقى الأمر كذلك أنهم تتذكروا غير العبادة ديالهم. المصيبة التي هي أكبر من أختها هو هذوك الناس اللي كان عندهم بقايا من العلم فيهم شيء من العلم سكتوا. وهذه مصيبة عظمى لما كيكون هذاك اللي يرزق الله تبارك وتعالى شيء من العلم ووجب عليه الله تبارك وتعالى البيان ووجب عليه الله عز وجل النصح للناس والبيان تينبذ كتاب الله تبارك وتعالى وراء ظهره ويشتري به ثمنا قليلا. يقول الله تبارك وتعالى وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهرهم واشتروا به ثمنا قليلا. اللي غير الكثير من العامة مساكن دي ما عارفش راه جاهل. هو تيقول لك سكوت الفقيه مشيت لعند العالم الفلاني وقال لي ما فيها بأس هذه ماشي مشكل هذه الأمر يسير فيها وتجيو لهم بواحد المصطلحات اللي تمرير الباطل وقاع الناس دايره هكذا وهذا غير من تقاليدنا ومن عاداتنا ومن أشياء الموروثة على الأجداد وإلى غير ذلك وكذا وما فيها مشكل وراه ما كتوصلش لديك الدرجة ولا كذا. حتى عن بعض الطواغيتين في هذا الزمان عياذا بالله مفتي وجالسين حداه يقول لهم ما فيه شرك ولا حاجة ماشي شرك هذه لهم ولا حاجة. إذا ما كانش هذاك هو الشرك راه ما كاينش الشرك على وجه الأرض. فتيجيو هاد الناس هذا الدجاجلة اللي يمكن ما مر معنا من كلام ديال ابن القيم رحمه الله تعالى أن هادو هما البالية ديال الدين والبالية ديال الإسلام جاء من هؤلاء إلى سلمت لهم الرئاسة ديالهم والمآكل ديالهم والمشارب ديالهم والمدخول والوظيفة والراتب والزيادات والبريمات وإلى غير ذلك. قال كي إذا سلمت له هذا الشيء فلا هم له ما تهموش ما جرى على الدين. يشوف البدع ويشوف المنكرات قالوا هو ساكت. قالوا هؤلاء قد بلوا ببلية. هذه البلية هي موت القلب. وقال هذا لو كان هذا تتنازع لو نوزع فيما فيه غضاضة لو كان مثلا شي مرة يخصم له من الراتب ولا يتأخر ما يدوز شي ثالث الشهر قال لبذل وتبذل واستعمل مراتب الإنكار الثلاث بحسب وسعه. تنوض ديك الساعات عاد ينكر شنو الفقهاء خرجوا لنا هما في المظاهرة. هذو الفقهاء اللي تيعلي المنبر ويطلع يوجه الناس وينصحهم حتى هو خارج في المظاهرة. هؤلاء يؤتمنون يعني يطلعوا للمنابر وينصحوا الناس ويوجهونهم ويبين لهم دين الله تبارك وتعالى. دعاة فتنة. سبحان الله شو الكلام ديال الأئمة كيف عندهم خبرة تامة بهاد الناس. غالب هؤلاء أصحاب دنيا يهموا غير تسلم له الدنيا ديالهم. فالمصيبة هي السكوت ديال اللي عنده علم. راه الأمر الأعظم والأدهى والأمر من ذلك لما كتلقى هذاك اللي عنده العلم هو في الواجهة. نهار الموسم كنشوفوا المفتي الفلاني والخطيب الفلاني والرئيس الرابطة والهيئة هو الأول غادي والعجل موراهم دينوا الضريح باش يذبحوه على العتبة ديال الضريح هو غادي مقدمهم. وبعضهم ممن كان معروف قبل له دروس في التوحيد وإنكار الشرك فغره منصبه غرته مكانته منزلته عياذا بالله واستدرج الشيطان حتى صار من أول اللي كيكون في المقدمة ديال هؤلاء نسأل الله العافية. إذا لما كتشوف هذو اللي عندهم علم وهذا كتلقاهم هما الولا زايدين فهاد شيء يكون من العامة مساكن شيء يكون هذاك اللي ما قراش وهذاك اللي ما تأثروش كاع
ينظر له عمرو سمع مثلا درس في التوحيد ولا سمع مثلا خطبة عن التوحيد، وللأسف الشديد هذا نادرا تسمع خطيب يتكلم لك على مسألة التوحيد ويتكلم عليه يحذر من الشرك، ولا يتكلم لك حتى على كانوا حتى الحفار في الطريق يقول لك راه ما تيصوبوهمش، وعلى غلاء الأسعار وغير ذلك، ويتكلم على هذه المسائل وينكر ويشهر بولاة الأمور على المنبر. هي مسألة التوحيد ومسألة الشرك كأنها هذا الأمر هذا ماشي من المهمة ديالو، صلى الله العافية. إذا هنا لما سكتوا هذوك اللي عندهم العلم حلت الكارثة وحلت المصيبة. يقول ابن عباس رضي الله عنه فلما هلك أولئك، تنتظر أولئك باش يرتاح منهم خصهم يموتوا في هذا الجيل هذا اللي مازال فيه شي شوية باقي، هذا خليه نتهنوا منه يموت ويبقى هذا الجيل، نشاء واحد الجيل واحد آخر، هذا الجيل هذا جيل أعزل. فلما هلك أولئك ونسي العلم، فهنا نبه الله يجزيكم بخير بعض الناس لما تذكر له الشرك وتذكر له هذا يقول لك لا الحمد لله ما بقاش هذا الشيء، كان ذاك الشيء زمان. كتقول له الله يجزيك بخير شنو هو الصارف للناس على هذه الأشياء على الشرك؟ واش العلم كشف عليهم ديك الشبهة وارتباط بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم ورجعوا العلماء وبينوا لهم هذا الأمر، ولا غير تشغلوا بالدنيا وجات هذه الوسائل هذه هي اللي صرفتهم؟ فإذا كان الأول فالحمد لله نقولوا الحمد لله قلال هذا الشيء، لأن كان هناك دعوة التوحيد والتحذير من الشرك، وقامت عليهم أهل السنة قومة رجل واحد وقاموا لله تبارك وتعالى البيان والنصح والنشر وإلى غير ذلك، فحاربوا الشرك حتى بدأت يندحر وتندثر. لكن إذا كان الصارف للناس ماشي دعوة صحيحة اللي كتدعوهم للتوحيد وكتحذروا من الشرك إنما أشياء أخرى، راه كتلقى الشبه راه عالقة في القلب وراها كامنة كاينة. نهار اللي غادي تجيه المحنة ولا غادي يجيه الابتلاء شوف التصرف ديالو، تيقول لكم مشينا لعند العوادات عينا من شو الطبيب طلعنا التزح حيدتنا داك الشيء في البلاصة وحنا تنشوفه، عينا فيه الأطباء ومشينا ديناها قالوا لنا راه الشيخ الكامل والضريح الفلاني والموسم الفلاني تيرجع مستشفى ديال كامل الأمراض. كتلقى للأسف الشديد بعض الناس كتستغرب أنهم مثلا يوقعوا في هذه الأشياء هذه، أنهم هما مثلا كيمشيوا لهذه الأشياء. حنا شنو كيدل على أن راه كاينه واحد الشبه راها مستحكمة وراها مجدرة خص الناس تجتهد عليها. ما تيقول أحد العلماء تيقول يحرك ترى عجبا، يحرك وغادي تسمع ويبان لك عند الناس شكون اللي صرفهم لهذا الجيش. قال فلما نسي العلم عبدت الأصنام. والشيء فيه واحد الفائدة واحدة أخرى هنايا، إذا تنسى العلم ما بقاش البث ديال العلم وما بقاش النشر ديال العلم، عبدت الأصنام، أن الناس يرجعوا للشرك بالله عز وجل يرجعوا للضلال لما كيتنسى العلم. فلذلك سبحان الله كل بلد اللي كيكون فيها القائمون على الشأن الديني ويسمونه بلغة العصر الشأن الديني، كتلقى فيها مثلا العلماء على السنة، إلا وتنتشر نور التوحيد والسنة في البلد ويقل الشرك والبدع والأهواء وتتندثر، وعلى حسب الجد ديالهم والاجتهاد ديالهم حتى بعض البقاع اللي طهرها الله تبارك وتعالى من الرجس ديال الوثنية وديال الشرك بالله عز وجل. لكن لما كتلقى بعض البلدان اللي فيها السيادة أهل الباطل المتصوفة وغيرهم، حدث ولا حرج عن الشرك وضروبه والمواسم والغير السحرة والمشعوذين، نسأل الله السلامة والعافية. فلما نسي العلم قال عبدت الأصنام. الرجوع لهذا الأثر هذا صراحة هو أثر اللي الواحد في كل لحظة وفي كل حين يذكر به. شوف 1000 سنة والناس على التوحيد، واحد المدة وجيزة نقال بالله من رحم الله، جات عود دعوة للتوحيد حتى هي تقريبا 1000 سنة. الأولى كان الناس أمة واحدة بين آدم ونوح 1000 سنة كلهم على دين واحد، دخل لغلو في الصالحين قلبهم إلى من التوحيد إلى الشرك إلا من رحم الله وقليل منهم. جاءت الدعوة للتوحيد ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. 1000 سنة إلا 50 عام هو تدعوهم للتوحيد. شكون هذا اللي غادي يكون أوضح بيانا من نبي من أنبياء الله عز وجل؟ وإقامة الحجة وضحضها وبيان الشبه اللي عندهم ومحاربة الشرك والقيام في هذا الأمر. هذا كاين شي واحد يقوم بحال هذا الأمر مثل أنبياء الله عز وجل، الدعوة للتوحيد.
ورغم ذلك قال الله تبارك وتعالى فما آمن معه إلا قليل، وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. هذه السفينة وسعتهم. وهنا التوحيد نشيب الأذان إن شاء الله. كملوا عذرونا الله يجزاكم خير. الله المستعان. أكبر الله أكبر. بسم الله. الحمد لله. أكبر الله. أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله نسأل السلام الأمر بعد تحت الصلاة قائمة مع الرسالة والخطيلة بحث الله. قلنا نرجع لهذا الأثر هذا. شوف الأصل من 1000 سنة على التوحيد، كاين واحد الفترة وجيزة عاود انقلاب للشرك، كاين دعوة للتوحيد فما آمن معه إلا قليل. احنا نستفدوا واحد الفائدة على أن الأمر ديال الشبهة الأمر ديالها خطير. لما كتستحكم في القلب وكيتشربها القلب صعب جدا باش تخرج. وما يعرف هذا كما قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى إلا من جرب نقل شخص من مقالة إلى مقالة. شي واحد مثلا نشأ على شي مقالة، نشأ على شي نحلة، نشأ على شي بدعة من البدع، وتبغي تنقله مثلا من ديك الاعتقاد ديالو وداك الشيء اللي تربى عليه وشاع عليه ظهر من الزمان، تبغي تقلبه تتلقى فيه صعوبة جدا. يعني الشبهات استحكمت. وهنا تفيدنا على أن دائما أهل السنة في دعوتهم تحرصوا على إبعاد الناس، عموم الناس على الشبهات. خصك تبعدوا على الشبهات وما تدخلوش في الأمور ديال الشبهات وتجنبوا الدخول فيها. ودائما تنصحوا وتحذروا من الدخول في مسألة الشبهة، لأن الشبهة أمر ديالها خطير، لأنها كتفسد التصور. ولا فسد التصور تيولي كيعرف الأمر على خلاف ما هو عليه. ولا تراكمت عليه الشبهات هكذا عياذا بالله تنتكس القلب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم كالكوز مدخيا، تقلب القلب عفوا انتكس. لما انتكس ولا عنده المعروف منكر والمنكر معروفا، لا ينكر منكرا ولا يعرف معروفا إلا ما أشرب من هواه. اللي تفيدنا في هذا الأثر وتستفدوا منه على أن العبد دائما يوطن نفسه على اتباع الحق، وأن الحق راه ما يتعرفش بالكثرة وبالأغلبية. واللي تفيدنا مثلا في هذا الأثر هذا الرجوع مثلا من بعض القواعد اللي كتبت في الناس وكتنشر في الناس، وهي من القواعد الباطلة المصادمة لدين الله عز وجل. كاع الناس دايرين هكذا، كل شيء داير هكذا. دير ما دار جارك ولا غير باب دارك، دير راسك من بين الروس. كلام تيتنشر في الناس وكيتداولوا الناس بيناتهم، وهو كجونا من الشبه اللي كانت عند أهل الشرك ومن الشبه اللي تواجهوا بها الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. واش والدين ديالنا كانوا على الباطل، واش هذوك الناس اللي ماتوا كلهم على ضلال، انتم اللي على حق.
مثلا دعيش مثلا الحكم مثلا على بعض الحقب من الزمان وأناس وإلى غير ذلك، لكن اللي تنقول لك على أن أي أمر في مسائل ديال العبادة راه أعمال الناس وأقوالهم وذاك الشيء راه كان عرضوه على كتاب الله وعلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. اللي شهد لها بالحق والصواب فهو الحق والصواب، اللي كان مخالف ومصادم لكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم راه يترد على القائل ديالو كائنا من كان. يقول لهم راه الإمام مالك اللي هو الإمام مالك رحمه الله تعالى اللي الناس في البلد غادين على المذهب ديالو يقول كلكم راد ومردود عليه إلا صاحب هذا القبر، ويشير إلى النبي صلى الله عليه وسلم. كاين شي واحد يتقبل منه كلام ولا يتقبل منه نسلموا له الكلام ديالو والكلام ديالو مطلقا هكذا، إلا نعرضوا على كتاب الله وعلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فهذه القواعد الله يجزيكم بخير اللي في الاتباع وفي مسائل ديال التوحيد راه خصها تنشر وتثبت في الناس، تنشر وتثبت في الناس كما تنشر في الناس المتشابه ودخل عليهم المتشابه في مسائل ديال التوحيد ومسائل ديال الاعتقاد، على أهل السنة يكونوا يقووا ديال الجانب ديال المحكم والعناية به من جهة نشره بالناس ويخاطبوا الناس على واحد المستوى الذي يفهمونه. والحمد لله هذا دعوة التوحيد راه دعوة الفطرة، وكما قلت معاك أشياء تعينك في دعوتك إلى التوحيد وفي دعوة الناس إلى التوحيد، غير توكل على الله تبارك وتعالى وبذل ما تستطيع في الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، وابدأ بدعوة التوحيد وقررها وأصلها في الناس لعل الله تبارك وتعالى أن يهدي بك، ولو أن يهدي بك الله تبارك وتعالى رجلا واحدا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. أي واحد اجتهد عليه كل ما عارفه تبين له توضح له هذا الأمر مزيان، ولا كان عنده شيء من الشبه يوفقك الله تبارك وتعالى تبينها له ويمشي يكون على التوحيد وعرف سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فالله إنه له خير عظيم وخير كثير. لكن كاين العجز وكاين شوية تقصير في هذا الجانب هذا، نسأل الله تبارك وتعالى أن يجبر كسرنا. قال وقال ابن القيم رحمه الله تعالى قال غير واحد من السلف لما ماتوا عكفوا على قبورهم ثم صوروا تماثلهم ثم طال عليهم الأمد فعبدوهم. الأول بدأ غيبني عليه، زيد رفع القبر دياله، دير عليه بنيان، دير الراية خضراء، يجيروا، دير الصور خارجي، دعي الناس الموسم. ولي الصالح يفعل شوف استدراج ديال الشيطان كيف استدرج بالناس. احنا هذا الأمر هذا كما كنا نقوله مثلا لما ترجعوا تربطوا بالنبي صلى الله عليه وسلم، خليك من هذه المواسم وهذا الشيء. أرنا لنبينا عليه الصلاة والسلام اللي هو أشرف الخلق وأفضل الخلق وأحب خلق الله تبارك وتعالى إلى الله عز وجل، خليل الله عز وجل، وما له من الفضائل. يعني جلسنا نتحدثوا فضائل النبي صلى الله عليه وسلم ما ننتهيوش. كيف كان القبر دياله وكيف كان هو عليه الصلاة والسلام في حياته وكيفاش كيتعاملوا مع الناس. لما جاء وفد عبد القيس هذا في آخر الحياة دياله قال النبي صلى الله عليه وسلم أنت سيدنا وابن سيدنا، قال قولوا بقولكم ولا يستهوينكم الشيطان، السيد الله وإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. وقال لا تطروني كما أطرت النصارى المسيح ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. وهو اللي قائل عليه الصلاة والسلام من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن عيسى كلمة الله وروح من الله وكلمة الله ألقاها إلى مريم وروح منه، وأن الجنة حق وأن النار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. يأتي رجل أعرابي وقف حد النبي صلى الله عليه وسلم فأخذته رعدة شديدة، خاف من النبي صلى الله عليه وسلم، قال على رسلك إنما أنا ابن امرأة كانت تأكل القديد عليه الصلاة والسلام. هذا في حياته عليه الصلاة والسلام. بعد موته عليه الصلاة والسلام تبين للناس، لأن الآن واحد الصورة عند الناس في القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم، بعض الناس يعتقد أن القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم في الكعبة. أنت يقول لك غادي الحج تقول لك زورني، شنو ندير لي الزيارة، يقول لك حتى أنا نزور، شنو غندير لي الزيارة، راه شنو زيارة قيس القبر ولا قيس الشبيك. بعضهم تيحلف بالشبيك، سمعنا تيحلف شنو هو الشبيك، تقول لك يحلف بالشبيك اللي يشد فيه، هذاك الشبيك اللي دايرين واحد الشباك من حديد قبال كاع ما توصل للصور
الناس تتبرك به وتتمسح به قبر النبي صلى الله عليه وسلم. وتيقول لك إذا كنت غادي يدير لي معك الزيارة، شنو يدير لي مع الزيارة؟ هي مسح في هذاك وبالنية ديال عليه أنا. وبعضهم تعتقد على أنه مثلا إلى مشاو دار المناسك ديال الحج وما زارش القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم ما كاين لا حج ولا عمرة. وهنا زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم ما دخلهاش كاع في المناسك ديال الحج. المناسك ديال الحج والعمرة كاينه في مكة، والحج وما حولها راه بينها وبين قبر النبي صلى الله عليه وسلم 500 كيلومتر. لو كاع مشى الإنسان ودخل من جدة ومشى وقضى الحج ديالو ولا العمرة ديالو ورجع للبلد ديالو راه غير آثم. وهو النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تشد الرحال إلا ل3 مساجد. عندك تمشي تسافر وتشد الرحال لشي حاجة إلا ل3 المساجد: مسجدي هذا، مسجد ديال النبي صلى الله عليه وسلم، والمسجد الأقصى، والمسجد الحرام. هادوهما اللي غادي نشدوا لهم الرحال واللي غادي نسافروا لهم. لماذا؟ لأجل إقامة العبادة لله تبارك وتعالى، ذاك الأجر المترتب على العبادة في هذه الأماكن. وهذه الأماكن هذه راه اختارها الله تبارك وتعالى وفضلها الله تبارك وتعالى. هنا القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم لما مات فين تدفن في الحجرة ديال عائشة. النبي صلى الله عليه وسلم لما بنى المسجد كانت عنده البيوتات، ديك البيوتات ديال الزوجات ديالو، بيت ديال عائشة ديال حفصة ديال كذا، وفيهم أبواب، وهذيك الباب كانت يخرج منها النبي صلى الله عليه وسلم ويدخل المسجد يصلي بالناس. فلما مات عليه الصلاة والسلام الصحابة اختلفوا، قالوا فينا ندفنوا النبي صلى الله عليه وسلم. الطائفة قالوا غادي نرجعوه لمكة موطن آبائه وأجداده. الطائفة أخرى قالوا نخرجوه للباقيع، يعني قبور الصحابة رضي الله عنهم اللي تدفنوا في الباقيع واللي منهم اللي دفنوا النبي صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة عليه الصلاة والسلام. احتاج الصديق رضي الله عنه وذكر لهم على أن الله تبارك وتعالى سمع الحديث من النبي صلى الله عليه وسلم المكان التي تقبض فيه الروح ديال النبي فيه تدفن، فاحفروا في بيت عائشة القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم وتدفن النبي صلى الله عليه وسلم في الحجرة ديال عائشة. وكانت الحجرة ديال عائشة أنها قريبة من أنها تطلع على المسجد. هنا لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم بعده اختلفوا، لما اختلفوا المهاجرين والأنصار ومشاو لسقيفة بني سعيدة، منا أمير ومنكم أمير، راه ما مشاوش لقبر النبي صلى الله عليه وسلم وعكفوا عن القبر ديالو. ولا في الخلافات اللي وقع بيناتهم شنو نديروا في هذا الأمر هذا؟ عرفوا بأن النبي صلى الله عليه وسلم راه مات، وأن دعاء ديال النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته بإجماع الصحابة لا يجوز. اختلفوش فيها الصحابة رضي الله عنهم في دعاء النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته عليه الصلاة والسلام. وقعت أحداث وخلافات ما فيهم أحد جاء القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم وطلب من النبي صلى الله عليه وسلم يقول لهم الحل إما برؤية ولا غير ذلك، ما كاينش هذا أبدا. فكان هنا اللي بغى يدخل مثلا يزور القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم. وشوفوا الفرق بين الصحابة، ولو فتح الآن هذا المجال، لكن الله تبارك وتعالى حامل القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم دعا الله تبارك وتعالى قال اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد من بعده. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. 5 أيام و3 أيام قبل ما يموت هو يكرر أولئك شرار القوم عند الله كانوا إذا مات فيهم الرجل الصالح بنوا على قبره واتخذوا مسجدا. في آخر الأيام ديال الحياة ديالو تيحذر النبي صلى الله عليه وسلم من الفتنة بالافتتان بالقبور والشرك بالله عز وجل. كانوا يدخلوا الصحابة رضي الله عنهم اللي بغى يزور القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم. ما تنقولوا احنا مثلا الإمام مالك رجعوا الموطأ تلقوا فيه الزيارة ديال ابن عمر القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم، كان يدخل يقول السلام عليك يا رسول الله والسلام عليك يا أبا بكر السلام عليك يا أبت يا ولد. لأنه بعد ذلك تدفن الصديق رضي الله عنه بكر الصديق وعمر حدا النبي صلى الله عليه وسلم في بيت واحد. وإذا بغى يدعو الله تبارك وتعالى تيتوجه للقبلة، تيتوجه للقبلة. هنا لما تمشينا أنا أبو بكر بن العربي رحمه الله تعالى من العلماء ديال المالكية، واحد مرة زمان مرنا من ثم أيضا يصلي متوجه للقبر وماشي للقبلة يصلي، وهذيك اللي جالسة تما تقول له ما اللي بغى يصليها القبر خليه القبلة عليكم من هنا وتوجهوا للقبر. يبغى يصلي ماشي يصلي لجهة القبلة، يصلي لجهة القبر. صلى الله العفو والعافية. هنا هذا عمر بن عمر بغى يدعي الله تبارك وتعالى توجه لي
القبلة، ونقولوا هذا فيه جفاء في حق النبي صلى الله عليه وسلم. بعض المجرمين قد يتجرأ على ابن عمر يقول هذا جفاء في حق النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن هذا الصحابة شو اللي رباهم؟ النبي صلى الله عليه وسلم هو اللي رباهم، وهم على العهد ديال النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى هذا الشيء اللي رباهم عليه النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه هي حقيقة التوحيد، أن يتوجه الناس توجه لله تبارك وتعالى. رأى النبي صلى الله عليه وسلم وكانت يعلم مرة معنا هذه العقيدة حتى الصبيان مازال صغار. ابن عباس إذا سألت يقول له فاسأل الله، إذا سألت فاسأل الله تبارك وتعالى. هذه عقيدة التوحيد اللي علمها النبي صلى الله عليه وسلم، لقنها الصحابة رضي الله عنهم للصحابة، نقلوها التابعين، وبقى غادي هذاك حتى دخلوا أهل الباطل المتسلطين المتسلقين على العلم، عاد ولا بقى يجيبوا لنا حقوق الصالحين ولا غير ذلك. وأول من نشرها هم دعاة الإلحاد والزندقة، بثوا هذه الأفكار وبثوا هذه المعتقدات، حتى صارت عياذا بالله في بعض البلدان ديال المسلمين لا عندهم الأصل عندهم ديال الدين هو هذا المزارات والشرك بالله عز وجل والأضرحة والقبور والتقرب إليها من دون الله تبارك وتعالى. حتى إذا قام شي واحد يدعو بدعوة التوحيد الصافية النقية قام عليه العامة والخاصة والفقهاء معهم غير ذلك، هذا تيدير الفتنة، هذا جيب لنا ديك الكتب ديال مصر، هذا وهابي، هذا كذا غير ذلك، وتقالبوا عليه باش يطفئون نور الله تبارك وتعالى. إذن هذا كان القبر ديال النبي صلى الله عليه وسلم كيف تعاملوا معه الصحابة رضي الله عنهم. إذا كان هذا مع النبي صلى الله عليه وسلم، إذن كل واحد من دون النبي صلى الله عليه وسلم ولا شك كاين شي واحد اللي نقولوا أنه مرتبة مساوي النبي صلى الله عليه وسلم أو أفضل النبي صلى الله عليه وسلم، هذا عند أهل الإسلام. لكن عند أهل الوثنية بعضهم اللي تيقول، بعضهم سمعناه تيقول لك سيدي أحمد التجاني ومحمد بن عبد الله كومين بحال بحال، هكذا يقول لك هم بحال بحال درجة واحدة. بل إلا بغيت تكون من أتباع النبي صلى الله عليه وسلم خصك تدوز على الطريقة ديال هذا، ولا راك ماشي على أتباع النبي صلى الله عليه وسلم. بعضهم تيفضلوا هو على النبي صلى الله عليه وسلم، تيقولوا عندنا هذا خاتم، إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء هذا هو خاتم الأولياء، وخاتم الأولياء عندهم أفضل من خاتم الأنبياء، وتعتقدوا منهم اللي تيقول على أن خاتم الأنبياء عليه الصلاة والسلام كيتلقى عن جبريل عن الله عز وجل، وخاتم الأولياء تتلقى عن الله مباشرة. الأشياء ربما يستغرب منها، لا كاينة في كتبهم تيبتوها وتنشروها للناس. لكن هذا المفسدين في الأرض إذا لقاو شي واحد يبين الباطل ديالهم والمنكر ديالهم تيرطبوا الأجواء، يأتوا بواحد المصطلحات باش تكون القضية شوية ما مفضوحاش. لكن إذا لقاو غير اللي بحالهم ولا هو من دونهم، هرالك صلى الله السلامة والعافية الشرك الصريح والوثنية اللي كانت في الجاهلية أو قد تكون أشد منها، صلى الله السلامة والعافية. قال وعن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم. شوف أهل الباطل الشيء يقولوا، تيجي تيقول لك دع ما ادعته النصارى في نبيهم وقل ما شئت فيه واحتكمي. هذو لما تيجيوا تنظروا مثلا التوحيد ولا تقرروا في الناس ماشي في الأدلة دياله من كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، تيقول لك احنا غير ما نقولوش بحال النصارى، ما نقولوش أن النبي صلى الله عليه وسلم إله مع الله تبارك وتعالى أو ثالث ثلاثة، وما دون ذاك الشيء غير قول اللي يعجبك، قول راه تترفع الحوائج وتقضى الحوائج عليه وتيجي يجاوب دعاء من دعاه بعد موته، يقول لك شيء هذا راك يتقرب. وإن من جودك الدنيا وذرتها ومن علمك علم اللوح والقلم. بعض الفقهاء يرددها وناشط مع رسول صلى الله العافية في البوردة وغير ذلك. إن لم تكن يوم المعاد آخذا بيدي فقل يا زلة القدم. إذا ما أخذش النبي صلى الله عليه وسلم بيده في يوم القيامة قل يا زلة القدم. النبي صلى الله عليه وسلم البنت دياله تكون أفضل منها، يا فاطمة بنت محمد سريني من مال ما شئت لا أغني عنك من الله شيئا. كيف أنت يوم القيامة يأخذ بيدك وينجيك من عذاب الله تبارك وتعالى؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يوم الآدي لا يتكلم إلا الأنبياء، شنو هو كلامهم؟ اللهم سلم سلم، اللهم سلم سلم. يوم يفر المرء من أخيه، فر كي يقع الفرار في ذاك اليوم، وتجي يقول لك يوم القيامة يأخذ باليد دياله ويدخلوا الجنة.
هناك يشرعوا الأتباع ديالهم تيقول له غي دير اللي عجبك، ما دمت على الطريقة وعلى العهد وعلى هذا راك ما تخافش، عندك الوسيلة ديالك اللي غادي تدوزك. صلى الله العافية. الكذب على الله تبارك وتعالى، والقول على الله عز وجل بالزور والكذب والبهتان، هذه الأشياء راه موجودة، راه نزه الله وأسمعنا وأسمعكم معاشر الأحبة عن سماعها، لكن راه كثير من العامة راه غروا بهم هؤلاء المفسدين في الأرض من هذه الدعوة هذه، من هذه الأشياء هذه، وتنشر وتبث وفتح هذا المواقع الخبيثة وغير ذلك، واسمع ما يشيب من الرأس ديالك من الغلو في النبي صلى الله عليه وسلم والغلو في الصالحين وإلى غير ذلك الشيء الكثير. هنا قال لا تطروني كما أطرت النصارى المسيح ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. هنا أرد على طائفتين، جزء الطوائف، طائفة اللي غلوا في النبي صلى الله عليه وسلم واللي جفوا في حقه، اللي غلوا فيه إنما أنا عبد فإياكم والغلو، ورسوله أولئك اللي يقعوا في الجفاء في حق النبي صلى الله عليه وسلم فهو رسول عليه الصلاة والسلام، وأشرف الخلق وأفضل الخلق عليه الصلاة والسلام. ويجي يقول لك بعض الناس لما كتروي مثل هذه الأحاديث وكذا، هذو راه أتباع ابن قيم وابن تيمية ومحمد بن عبد الوهاب. ايش يقول ابن قيم رحمه الله تعالى؟ لو صلى العبد على النبي صلى الله عليه وسلم بعدد أنفاسه ما وفى النبي صلى الله عليه وسلم حقه. والله ما عندي واحد من تزعموا العلماء ديالكم مثل هذا الكلام اللي كيقولوا أنهم تعظموا النبي صلى الله عليه وسلم وأن له يأتي بهذا الكلام هذا، لكن أولئك تعرفوا النبي صلى الله عليه وسلم وتعظموه التعظيم الشرعي وتنزلوه في المنزلة اللي أمرنا، شكون اللي أمرنا؟ النبي صلى الله عليه وسلم باش نزلوه في المنزلة ديالهم. والله ما تكونوا بحالهم في التأسي به وفي العمل بسنته عليه الصلاة والسلام وفي التحكيم شرعه عليه الصلاة والسلام وفي أخذ الهدى وربط الناس بالأصل بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم ورجع للكتب ديالهم وقرأ واسمع، وما يغرك أي واحد شوف باش كيربطك هذا العالم هذا اللي يفترى عليه ظلما وعدونا، اش كيجيب الكلام ديالو ولا ما كيمر المسألة يقول لك والدليل كذا. وهنا من جينا لهذا العالم هذا رحمه الله تعالى، هذا يقول لهم الوهابية، ولحد الآن مازال ما قال حتى شي كلمة من عنده أبدا. ها الآية، ها الحديث، ها ابن قيم، ها عمر، ها ابن عباس، ها لمسلم عن ابن مسعود. ولا إنسان يكون عنده يكون منصف، وإذا كنت منصف أن هذا الرجل هذا ما قال شي حاجة من عنده، يقول إلا قال الله قال الرسول صلى الله عليه وسلم. وش اللي كيقول قال الله قال الرسول تدعو للضلال؟ أبدا، حاشا. اللي كيدعو لكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم إنما يدعو إلى الحق. لكن أهل الباطل تتزعموا مثل هذه الأشياء ومثل هذه الكتب هذه ما تستسغوهاش، ما كتعجبهمش، لأن في هذاك التوحيد الخالص فيها قطع الطريق ديال المعاش ديالهم، صريح بعبارة. الفليسات اللي كيدخلوا من هاد الناس وأصحاب هذه الكتب هذه لا قرأوها الناس وتربوا عليها تعرفوا الطريقة ديال الأخذ ديال دينهم الصحيح، يستغنوا على هذا السماسرة وهذا قطاع طريق الله. إذا استغنوا عنهم تيقول لك صافي راه ما بقى عندنا احنا لا 3 أيام في الميت ولا 7 أيام ولا 40 يوم ولا في الجنازة ولا في غير ذلك، مشى المال ومشى هذيك الريع وداك الشيء اللي كندخلوا. إذا شنو أنا خصنا نحاربوا هاد الناس باش يبقى لنا المعاش. صلى الله العافية. وهذا عندهم سوء ظن بالله تبارك وتعالى. وقال لهم غير مشكلة، التزمت بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم وأمرت الناس بالحق، غادي يضيعك الله تبارك وتعالى، وهو القائل سبحانه